يا اهلا وسهلا بيكم يا سكان كوكب الادوبنز، مستعدين لحلقه جديده مليانه حكايات ومواقف غريبه. النهارده هنتكلم عن قصص بعتوها المتابعين، واللي كل واحده فيهم تقول ازاي كده ده فيلم مش موقف عادي. الحكايات دي مميزه جدا، مش بس لانها غريبه لكن كمان لانها بتحصل في لحظه وتقلب اليوم كله، وعشان كده الكوكب ده مكانه هنا. خلونا نبدا ونشوف المواقف دي، واقول لكم استعدوا للضحك والتفكير في نفس الوقت. في مرة واحد صاحبنا قرر يروح الجيم لأول مرة في حياته. دخل وهو متحمس جدا وقال في نفسه النهارده هبقى أرنولد الجديد. أول ما بدأ يتمرن شاف واحد شايل وزن تقيل جدا، فقال أنا كمان أقدر أعمل كده. راح رافع الوزن كله مرة واحدة، وأول ما بدأ يشيله طلع صوت غريب والناس بدأت تبص له. الكل بص عليه ومش عارف يخبي إحراجه، فبص لهم ورد عليهم بسرعة وقال لهم ده صوت عضلاتي وهي بتشتغل، طبيعي جدا يا جدعان. بعد التمرين قرر يجرب الجري على المشاية، وأول ما طلع عليها كانت سريعة جدا، فطار منها حرفيا. وقال ده جيم ولا حلقة مصارعة؟ انا عايز بقى اعرف رايكم، لو انتوا مكانه كنتوا هتعملوا ايه؟ شاركوا رايكم في كومنت وسلام. في مرة واحدة قررت تعمل بطاطس مقلية في البيت. قعدت تقشر البطاطس وهي فرحانة جدا، وقالت المطبخ ده هيبقى عالمي النهاردة. بس فجأة الكيس وقع منها وكل البطاطس اتبعترت على الأرض، وكل بطاطساية بقت في كل حتة. بصت عليهم وقالت ايه ده؟ البطاطس عاملة سباق جري ولا ايه؟ بعد ما جمعتهم وبدأت تقطع تاني لقت نفسها قشرت أكتر ما هي عايزة، وقالت ده أنا شيف على الفاضي، أنا شيف فاشلة جدا، البطاطس دي طلعت أقوى مني. عايز رأيكم بقى، المطبخ بيبقى أكشن عندكم كده برضو ولا ايه بالظبط؟ شاركوني رأيكم في كومنت وسلام. كان في مرة واحدة اسمها سلمى، كانت قاعدة في البيت لوحدها والساعة 7 الصبح، كل الناس نايمة أكيد، فقالت تلعب شوية على التليفون لحد ما حد يصحى. فجأة الساعة بقت 9:30 وجالها رسالة غريبة جدا من أختها هند. الرسالة كان فيها إيموجي تعجب غريب جدا. سلمى بصت حواليها وقالت مش هند نايمة جوه؟ قامت تبص عليها مفكراها صاحية، ولقيتها فعلا نايمة ومفيش أي حركة. رجعت بسرعة علشان تنده عليها وتقول لها قومي يا هند، قومي يا هند بسرعة. لكن فجأة سلمى اكتشفت إن هند نايمة على التليفون، والتليفون بيبعت الرسائل لوحده. الغريب هنا إن سلمى نفسها كانت نايمة وصحيت مفزوعة وقالت هو أنا كنت بحلم ولا إيه؟ ولا التليفون ده هو اللي صاحي؟ أنا عايز أعرف رأيكم، ممكن يكون الموقف ده حقيقي ولا مجرد وهم؟ برأيكم في كومنت وسلام. في مرة واحدة كانت قاعدة في البيت عايزة تشوف حاجة على التلفزيون، ولكن مش لاقية الريموت. دورت في كل حتة وفتشت في كل مكان في البيت، لدرجة انها قلبت الشقة كلها تقريبا وما لقيتش الريموت برضه. فضلت تقوم وتقعد في كل مكان في البيت لحد ما فكرت فجأة انها ممكن تلاقيه في شنطتها. راحت جابت الشنطة وفتحتها، لقت الريموت جواه فعلا، وقالت هو فعلا كان في الشنطة ولا ما كانش في الشنطة؟ دي مغارة سحرية ولا ايه؟ والشنطة دي باين عليها فيها كل حاجة بتختفي. وفي الاخر لما لقت الريموت مش بس اتبسطت، قالت بس لو الشنطة دي بتتكلم كانت هتقولي لو مش عارفة تدوري انا هحط كل حاجة هنا. وعايز كل اللي سمعني يقول لي رأيه في كومنت، هل فعلا في شنط كده ولا مفيش؟ ولو في ممكن الاقيها فين؟ والسلام. في مرة واحد صاحبنا كان رايح السوبر ماركت وجايب معاه كيس مليان حاجات، ولكن الكيس ده مش عارفين جواه ايه. دخل فجأة الشارع والهوا هب عليه وطير الكيس في الهوا. صاحبنا فضل يجري وراه في الشارع زي المجنون، هو بيقول لو لحقته اكيد هطلع طيار. والكيس طار بعيد جدا لدرجة انه كان شايفه طاير فوق راسه زي ما يكون ليه جناحات بالظبط. وفي الاخر الكيس وقع عند واحد كان قاعد على الرصيف، والراجل ده كان قاعد بياكل، وبص على صاحبنا وقال له يا عم ده الكيس ده كان هيحتاج تأشيرة علشان يرجع تاني. صاحبنا فضل يبص له باستغراب وقال ده كان هيحتاج جواز سفر كمان يا عم الحاج علشان يسافر، لانه هو مش بس كيس. تفتكروا الكيس ده كان جواه ايه؟ هستنى تخميناتكم وارائكم تحت في الكومنتات وسلام.